السلام عليكم. أهلا بكم يا شباب. هنتكلم إن شاء الله النهاردة عن الجلوكونيوجينيزيس. هنتكلم عن definition, site, steps، بعدين substrate for gluconeogenesis، بعد كده نتكلم عن regulation of gluconeogenesis، وأخيرا نتكلم عن importance of gluconeogenesis. يلا نبدأ بسم الله. مبدئيا يا شباب، gluconeogenesis معناها إيه؟ جلوكو يعني جلوكوز، ونيو يعني جديد، وجينيزيس يعني تصنيع جلوكوز جديد. making a new glucose from non-carbohydrate precursor، من مصادر غير الكربوهيدرات، زي مثلا الامينو اسيد، او زي مثلا اللاكتيك اسيد، زي ما هنعرف كمان شويه ان شاء الله. الجلوكونيوجينيزيس يا شباب بتحصل فين؟ لو انت بتكلمني على مستوى الاورجان، فالجلوكونيوجينيزيس بتحصل في الليفر والكدني. اما لو انت بتكلمني على مستوى الخليه، فهي بتحصل في السيتوبلازم والميتوكوندريا. مينلي السيتوبلازم، معظم الخطوات بتحصل في السيتوبلازم. وهنا يسألك سؤال، اكسبلين، ليه الجلوكونيوجينيزيس بتحصل في الليفر والكدني وما بتحصلش في المصل او البرين؟ فانت تقول له عشان الليفر والكدني فيهم الجلوكوز 6 فوسفاتيز انزيم والفركتوز 1 و6 بيس فوسفاتيز انزيم. تمام؟ يبقى السايت بتحصل فين؟ في السيتوبلازم والميتوكوندريا اوف ليفر اند كدني. طيب تعالوا بقى نشوف ايه خطوات الجلوكونيوجينيزيس. الجلوكونيوجينيزيس يا شباب خطواتها عكس خطوات الجلايكوليسيس، فعشان كده تعالوا نسترجع خطوات الجلايكوليسيس على السريع. كنا بنقول يا شباب ان الجلايكوليسيس بتحصل في السيتوبلازم، بتحصل على مرحلتين، تو فيزز. اول فيز بتبدا لما الجلوكوز دخل السيتوبلازم بتاع الخليه. فاول لما الجلوكوز دخل السيتوبلازم مسكنا فيه يا شباب فوسفاتايه عند الكربون رقم 6، فتحول لجلوكوز 6 فوسفيت. الفوسفاتايه دي يا شباب جبناها من الاي تي بي، فتحول لاي دي بي. الخواجه اسمه جلوكوكاينيز او هيكسوكاينيز. جلوكو عشان يشتغل على الجلوكوز، وكاينيز عشان ضاف فوسفاتا باستخدام الاي تي بي. هيكسوكاينيز، هيكسو عشان يشتغل على هيكسوز، سكر سداسي الكربون. الجلوكوز 6 فوسفيت ده يا شباب هنحوله للايزومر بتاعه. الايزومر بتاعه كان اسمه الفركتوز 6 فوسفيت، وده عن طريق انزيم الايزومريز. بعد كده الفركتوز 6 فوسفيت ده هنديله فوسفاتايه عند الكربون رقم 1، فيتحول ويبقى اسمه فركتوز 1 و6 بيس فوسفيت. احنا هنا برضو يا شباب الفوسفاتة دي جبناها من الاي تي بي، فطلع اي دي بي. طيب تعرف تسميه للانزيم اللي اشتغل على فوسفوفركتوز او فركتوز 6 فوسفيت، فقلنا عليه فوسفوفركتو، وضاف فوسفاتا باستخدام اي تي بي، فقلنا عليه كاينيز، فوسفوفركتو كاينيز 1. بعد كده يا شباب يجي انزيم محترم اسمه الالدوليز، يقسم المركب ده لنصين، يقسمه لجليسرالدهيد 3 فوسفيت والداي هيدروكسي اسيتون فوسفيت اللي هو الذهب. بعد كده نشتغل على الذهب ده ونحوله لجليسرالدهيد 3 فوسفيت بالايزوميريز. احنا في فيز 1 يا شباب استهلكنا 2 اي تي بي وطلع لنا 2 جليسرالدهيد 3 فوسفيت، ادي واحد وادي واحد. تعالوا بقى نشوف فيز 2. احنا طلع لنا 2 جليسرالدهيد 3 فوسفيت يا شباب، فعشان كده فيز 2 كلها مضروبه في 2. الجليسرالدهيد هناخد جليسرالدهيد 3 فوسفيت واحد ونتكلم عليه. جليسرالدهيد 3 فوسفيت يا شباب هنشتغل عليه بانزيم اسمه جليسرالدهيد 3 فوسفيت دي هيدروجينيز. الانزيم ده من اسمه يا شباب هيشيل 2 هيدروجين من الجليسرالدهيد 3 فوسفيت، يحطهم على ناد ويطلع ناد H بلس H. مش كده وبس، ده هيضيف ان اورجانيك فوسفيت، فوسفيت حر.
انت تقول لي دلوقتي هو ضاف فوسفات ليه ما قلناش عليه كاينيز؟ اقول لك الفوسفاته دي ان اورجانيك فوسفات، يعني فوسفات حر مش من الاي تي بي. المهم الجليسرالدهايد 3 فوسفات اشتغل عليه الانزيم ده فحوله لواحد و3 بيس فوسفوجليسيد. المركب ده يا شباب عنده هاي انرجي فوسفات بوند في الكربونه رقم 1، فناخد الفوسفاتايه اللي في الكربونه رقم 1 اللي هي دي ونحطها على اي دي بي فيطلع اي تي بي. اسالك سؤال، طلع لنا كام اي تي بي؟ 2 اي تي بي، عشان احنا قلنا فيس 2 كلها مضروبه في 2، فتكون المركب اللي اسمه 3 فوسفوجليسريت. الخواجه ده اسمه فوسفوجليسريت كاينيز، وده متسمي بالعكس يا شباب. هو المفروض كاينيز بيضيف فوسفات، ولكن لو انت ملاحظ احنا شلنا فوسفاته من هنا، فالمفروض الانزيم ده متسمي كده فوسفوجليسريت كاينيز. فوسفوجليسريت اشتغل على فوسفوجليسريت، وكاينيز يعني اداله فوسفاتايه. بعد كده يا شباب يجي انزيم هايف اسمه ميوتيز. كل اللي هيعمله ان هينزل الفوسفاته من الكربونه رقم 3، هيطلعها من الكربونه رقم 3 للكربونه رقم 2، فيبقى المركب اسمه 2 فوسفوجليسريت. بعد كده المركب اللي اسمه 2 فوسفوجليسريت ده هنشيل منه ميه بالإينوليز. احنا سمعنا قبل كده ان الإينوليز ده كان فيه ماده اسمها الفلورايد بتعمل له انهيبيشن، لو انتوا فاكرين يعني. الإينوليز اشتغل على 2 فوسفوجليسريت حوله لفوسفو اينول بايروفيت. الفوسفو اينول بايروفيت يا شباب برضه عنده هاي انرجي فوسفيت بوند، فهناخد الفوسفاتايه اللي فيه ونحطها على اي دي بي يطلع لنا اي تي بي. طلع لنا كام اي تي بي يا شباب؟ 2 اي تي بي. الخطوه دي يا شباب اللي احنا بنطلع فيها اي تي بي اسمها سبستريت فوسفوريليشن. احنا عندنا 2 سبستريت فوسفوريليشن، ادي واحده وادي واحده. تمام؟ احنا اشتغلنا على الفوسفو اينول بايروفيت بانزيم اسمه بايروفيت كاينيز، فطلع لنا بايروفيت و2 اي تي بي. دي فيس 2، طلع لنا في فيس 2 4 اي تي بي و2 بايروفيت. دي ببساطه يا شباب كانت خطوات الجلايكوليسيس. احنا بقى يا شباب عاوزين نصنع جلوكوز من البايروفيت ده، هنعمل ايه؟ لف وارجع تاني، لف وارجع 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 لحد اما تكون الجلوكوز. عشان كده يا شباب زي ما قلت لكم ان الجلوكونيوجينيزيس عكس خطوات الجلايكوليسيس، ريفيرس اوف جلايكوليسيس، اكسبت 3 رياكشن هنقولهم دلوقتي. طيب تعالوا بقى يا شباب نشوف خطوات الجلوكونيوجينيزيس. البايروفيت، هنبدا بالبايروفيت. احنا انتهينا بمين؟ بالبايروفيت، صح؟ اخونا البايروفيت دلوقتي يا شباب عاوز يرجع بظهره عشان يكون جلوكوز. فالبايروفيت كاينيز قال له ما انتش راجع. ليه؟ قال له عشان انا الريفيرسبل انزيم. يعني ايه؟ يعني شغال في اتجاه واحد بس. يعني ايه برضه؟ يعني ما انتش راجع. فقرر البايروفيت ان هو يبايباس، يعني ياخد سكه تانيه عشان يكون الفوسفو اينول بايروفيت. ده اللي بنقول عليه الفيرست بايباس رياكشن، اللي هو عباره عن ايه؟ البايروفيت يا شباب دخل هنا الميتوكوندريا. دخل الميتوكوندريا. اول لما دخل الميتوكوندريا اشتغل عليه انزيم اسمه بايروفيت كاربوكسيليز. البايروفيت كاربوكسيليز ده يا شباب عاوز 4 خدامين. عاوز اي تي بي، اي تي بي وكربون دايوكسيد ومنجنيز، وعاوز بايوتين. والبايوتين ده يا شباب عشان لو حب يلعب عليك في الام سي كيو، ده فيتامين بي 7. فيتامين ليه اسم تاني اسمه فيتامين بي 7. تمام؟ طيب يبقى البايروفيت كاربوكسيليز هيحول البايروفيت الى اوكزالو اسيتيت.
ولازم له الاربع خدامين دولت. بعد كده يا شباب هيجي ناد اتش بلس اتش، هيتبرع بالتو هيدروجين اللي معاه للاوكزالو اسيتيت ويطلع ناد، فيتكون المركب اللي اسمه ماليت. الانزيم اللي اشتغل هنا يا شباب اسمه ماليت دي هيدروجينيز. دي هيدروجينيز يعني بيشيل هيدروجين. بالمناسبة يا شباب التفاعل ده تفاعل عكسي، يعني ماشي في كلا الاتجاهين. بعد كده هذا الماليت هيطلع بره للسيتوبلازم، واول لما يطلع للسيتوبلازم هناخد منه 2 هيدروجين نحطهم على ناد ويطلع ناد اتش بلس اتش. الانزيم اللي اشتغل هنا برضه الماليت دي هيدروجينيز. كل الحوار ان الاوكزالو اسيتيت ما بيعرفش يطلع بشكل مباشر للسيتوبلازم، فعشان كده لازم الاول يتحول لماليت، والماليت يطلع بره في السيتوبلازم ويتحول لاوكزالو اسيتيت. بعد كده الاوكزالو اسيتيت هيعرف يتحول لفوسفو اينول بايروفيت، وده عن طريق الانزيم اللي اسمه فوسفو اينول بايروفيت كاربوكسي كاينيز او بيبس كي. وزي ما احنا متعودين ان كاينيز يعني هيضيف فوسفاتا باستخدام اي تي بي، بس المره دي هو استخدم جي تي بي، مش هنخسر بعض. اسالك سؤال هنا بقى واقول لك احنا استهلكنا كام جي تي بي؟ استهلكنا 2 جي تي بي. ليه؟ مش في الاول كان طلع لي هنا 2 بايروفيت، الاثنين بايروفيت دخلوا الميتوكوندريا، يبقى الخطوات كلها مضروبه في 2. تمام؟ انا بقول ان البيبسي كي اشتغل على الاوكزالو اسيتيت وحوله لفوسفو اينول بايروفيت. استهلكت 2 جي تي بي وطلع 2 جي دي بي وسي او 2. ده ببساطة يا شباب كان الفيرست باي باس رياكشن. خلاصة الفيرست باي باس رياكشن ان انا استهلكت 4 اي تي بي، 2 هنا و2 هنا، 4 اي تي بي. دلوقتي بقى الفوسفو اينول بايروفيت السكة قدامه سالكة، فيتحول ل2 فوسفوجليسريت بالاينوليز. بعد كده ال2 فوسفوجليسريت يشتغل عليه اخونا التافه ده فيحوله ل3 فوسفوجليسريت. بعد كده ال3 فوسفوجليسريت هيشتغل عليه انزيم اسمه فوسفوجليسريت كاينيز اللي هو ده. وخلاص احنا اتعودنا ان كاينيز هيضيف فوسفاتا باستخدام اي تي بي، هيستهلك 2 اي تي بي فيطلع 2 اي دي بي، ويتكون المركب اللي اسمه 1 و3 بيس فوسفوجليسريت. ضفنا فوسفاتا لل3 فوسفوجليسريت فتكون 1 و3 بيس فوسفوجليسريت. بعد كده 1 و3 بيس فوسفوجليسريت هيتحول لجليسرالدهايد 3 فوسفيت بهذا الانزيم. بعد كده الجليسرالدهايد 3 فوسفيت ده هيتحول لذهب تاني بالايزوميريز. ذهب مع جليسرالدهايد 3 فوسفيت يتحدوا بالالدوليز ويعملوا الفركتوز 1 و6 بيس فوسفيت. لحد هنا احنا تمام. الفركتوز 1 و6 بيس فوسفيت يا شباب هيعوز يرجع عشان يكون الفركتوز 6 فوسفيت، بس يقف له مين المره دي؟ الفوسفوفراكتو كاينيز 1، ويقول له ما انتش هتعدي. يقول له ليه؟ يقول له عشان انا الريفرسبل انزيم، يعني شغال في اتجاه واحد بس. فالفركتوز 1 و6 بيس فوسفيت يباي باس، وده السكند باي باس رياكشن. ايه اللي بيحصل فيه؟ اللي بيحصل فيه ان فركتوز 1 و6 بيس فوسفيت بنحوله لفركتوز 6 فوسفيت باستخدام الانزيم اللي اسمه فركتوز 1 و6 بيس فوسفاتيز. وهنا برضه استهلكنا جزيء ميه H2O. طيب بعدين الفركتوز 6 فوسفيت السكه قدامه سالكه فيديني جلوكوز 6 فوسفيت بالايزوميريز. جلوكوز 6 فوسفيت عاوز يرجع عشان يكون الجلوكوز، ولكن الطريق مقفول عشان ده الريفرسبل رياكشن، يعني شغال في اتجاه واحد زي ما انتم شايفين في السهم. فبالتالي الجلوكوز 6 فوسفيت هاي باي باس، وده الثيرد باي باس رياكشن. واللي بيحصل فيه ان الجلوكوز 6 فوسفيت بيتحول للجلوكوز عن طريق الانزيم اللي اسمه جلوكوز 6 فوسفاتيز. فوسفاتيز يا شباب يعني بيشيل فوسفاتا، يعني شال فوسفاتا من الجلوكوز 6 فوسفيت فكون الجلوكوز. ملحوظه عن الجلوكوز 6 فوسفاتيز ده يا شباب ان هو موجود
في الليفر والكدني والسمول انتستين، ومش موجود في المصل ولا البرين. عشان كده يا شباب الجلوكونيوجينيسيس ما ينفعش تحصل في المصل والبرين زي ما قلنا في اول المحاضره. عشان كده الجلوكوز بيتكون بالجلوكونيوجينيسيس في الليفر والكدني، وبعد كده بيسافر عن طريق البلد ويروح للمصل والبرين. دي ببساطه يا شباب كانت خطوات الجلوكونيوجينيسيس. زي ما قلنا هي الريفيرس اوف جلايكوليسيس، يعني عكس خطوات الجلايكوليسيس ما عدا 3 رياكشن. ادي واحد وادي واحد وادي التالت. بكده نكون خلصنا خطوات الجلوكونيوجينيسيس. تعالوا بقى يا شباب نخشوا على السبستريت فور جلوكونيوجينيسيس. كنا بنقول يا شباب في اول المحاضره ان الجلوكونيوجينيسيس عباره عن making a new glucose from non carbohydrate precursor، على سبيل المثال شبه اللاكتيك اسيد او شبه الامينو اسيد. فاحنا عندنا اول ماده ممكن نصنع منها جلوكوز يا شباب هي اللاكتيك اسيد. اللاكتيك اسيد ازاي؟ ده اللي بيوضحه يا شباب الكوري سايكل. ايه اللي بيحصل؟ دي المصل وده الليفر. اللي بيحصل يا شباب ان اثناء الفيجوراس اكسرسايز، التمرين العنيف، العضله بتاعتك بتبدا تتنفس تنفس لا هوائي، انيروبيك جلايكوليسيس، بتكسر الجلوكوز بالانيروبيك جلايكوليسيس. واحنا عارفين يا شباب ان الانيروبيك جلايكوليسيس بينشأ عنها 2 ATP و2 لاكتيك اسيد. هذا اللاكتيك اسيد يا شباب اللي اتكون بيعدي من خلال البلد ويروح على الليفر. اول لما يروح على الليفر هيتحول تاني البيروفيت، والبيروفيت هيخش الجلوكونيوجينيسيس ويكون لي جلوكوز، وده بيستهلك 6 ATP. هذا الجلوكوز هيعدي من خلال البلد ويروح على المصل وتستمر السايكل. انت تقول لي دلوقتي طب ليه الكلام ده ما حصلش في المصل؟ ليه مثلا اللاكتيك اسيد ده ما ادانيش بيروفيت جوه المصل والبيروفيت كون لي جلوكوز؟ اقول لك فاكر لما كنا بنقول ان الجلوكونيوجينيسيس بتحتاج انزيم اسمه جلوكوز 6 فوسفاتيز انزيم؟ هذا الانزيم متوافر حصريا في الليفر ومش موجود في المصل، فعشان كده الجلوكونيوجينيسيس ما بتحصلش في المصل. فعشان كده لازم اللاكتيك اسيد يروح الليفر ويتحول لجلوكوز جوه الليفر، والجلوكوز يروح المصل من خلال البلد. دي ببساطه يا شباب الكوري سايكل. تاني حاجه ممكن نصنع منها جلوكوز يا شباب هي الامينو اسيد، جلوكوجينيك امينو اسيد. يعني ايه جلوكوجينيك؟ جلوكو يعني جلوكوز، جينيك يعني بتصنع، يعني امينو اسيد بتصنع جلوكوز. احنا عندنا يا شباب الامينو اسيد يا تكون جلوكوجينيك امينو اسيد يا تكون كيتوجينيك امينو اسيد. ببساطه يا شباب الكيتوجينيك امينو اسيد دولت عباره عن يا اما ليوسين يا اما لايسين. طب والجلوكوجينيك امينو اسيد باقي الامينو اسيد بتصنع جلوكوز. جه في امتحان قبل كده يا شباب MCQ كل الامينو اسيد دي بتصنع جلوكوز اكسبت، وكان في الاختيارات لايسين. فعشان كده لازم تعرف ان الكيتوجينيك امينو اسيد ليوسين ولايسين دولت ما بيصنعوش جلوكوز. ما علينا. ازاي الجلوكوجينيك امينو اسيد يا شباب بتصنع الجلوكوز؟ ده اللي هيوضحه جلوكوز ألانين سايكل. ايه اللي بيحصل؟ دي المصل يا شباب وده الليفر. اللي بيحصل يا شباب ان الجلوكوز لما بيتكسر جوه المصل ويديني بيروفيك اسيد او بيروفيت، هذا البيروفيت بيروح يشتغل عليه انزيم اسمه ألانين ترانس امينيز. الانزيم اسمه ألانين ترانس امينيز. ترانس يعني بينقل، امينيز يعني امين جروب، يعني بينقل امين جروب. بينقل امين جروب للبيروفيت اللي هو عباره عن الفا كيتو اسيد، فيحوله لألانين اللي هو عباره عن امينو اسيد. تاني انا بقول ان الألانين ترانس امينيز
اشتغل على البيروفيت فحوله لألانين. الألانين ده عبارة عن أمينو أسيد. هذا الألانين يا شباب هيعدي من خلال البلد ويروح على الليفر. أول لما يروح الليفر يا شباب هناخد منه الأمين جروب تاني بالإنزيم اللي اسمه ألانين ترانس أمينيز. فلما ناخد منه الأمين جروب يتحول لبيروفيت، والبيروفيت يخش الجلوكونيوجينيزيس ويديني جلوكوز. في خلال كده بنستهلك 6 اي تي بي. الجلوكوز يعدي من خلال البلد ويروح على المصل تاني، والسايكل بتستمر. الامين جروب يا شباب اللي طلعت هنا دي بتشارك في تكوين اليوريا، واثناء كده بتستهلك 4 اي تي بي. ده مش موضوعنا، تمام؟ مش كده وبس يا شباب، احنا عارفين ان المصل بتاعتنا عبارة عن بروتين. فعشان كده اثناء الاستارفيشن، اثناء المجاعة، اهلنا في غزة ربنا يرحمهم يا رب وينصرهم، اثناء المجاعة او اثناء الفاستنج لو انت صايم اكتر من 18 ساعة، في الحالة دي جسمك مش لاقي جلوكوز اصلا، حرفيا جسمك مش لاقي جلوكوز. فالعضلة بتاعتك بتبدأ تكسر البروتين وينتج عن كده حمض اميني اسمه ألانين. هذا الألانين يا شباب بيمشي من خلال البلد ويروح الليفر، وفي الليفر بيتحول لبيروفيت ثم جلوكوز، وبعد كده يروح للمصل. دي ببساطة يا شباب كانت الجلوكوز ألانين سايكل. تالت حاجة ممكن تصنع لي الجلوكوز يا شباب وهو الجليسرول. مش عليك بالتفصيل ازاي الجليسرول بيصنع جلوكوز، ولكن ببساطة هو الجليسرول بنحوله لجليسرول 3 فوسفيت، بنديله فوسفاتاية فيتحول لجليسرول 3 فوسفيت، ثم وبعد كده الذهب يكمل ويديني الجلوكوز. دي كانت السبستريت فور جلوكونيوجينيزيس. 1 لاكتيك اسيد، 2 جلوكوجينيك امينو اسيد، وافتكر ان احنا مش معانا الليوسين ولا اللايسين. 3 الجليسرول. 4 هو في 4 intermediates of glycolysis. intermediate of glycolysis. 5 intermediates of Krebs cycle. دولت كلها ممكن بنصنع منها جلوكوز. ايه الانترميديات اوف جلايكوليسيس؟ بصوا كده يا شباب، ده انترميديات وده انترميديات. هو ده مش ممكن يديني جلوكوز يا شباب؟ يعني لو جينا على مركب زي الجليسرالدهيد 3 فوسفيت مش ممكن يرجع بظهره ويديني جلوكوز؟ فده انترميديات اوف جلايكوليسيس. طب ايه هي الانترميديات اوف كريبس سايكل؟ كريبس سايكل يا شباب عبارة، لسه هتاخدوها ان شاء الله، ولكن كريبس سايكل دي عبارة عن سايكل كده، سايكل بتلف كده. السايكل دي فيها مركب يا شباب اسمه اوكزالو اسيتيت. اوكزالو اسيتيت. فعشان كده لو في اي انترميديات في الكريبس سايكل، مثلا لو في مركب هنا، في انترميديات هنا في الكريبس سايكل، هيتحول لاوكزالو اسيتيت، والاوكزالو اسيتيت هيكمل طريقه يا شباب ويكون لي جلوكوز في نهاية المطاف. فده معنى intermediate of Krebs cycle. تمام؟ دي ببساطة يا شباب كانت السبستريت فور جلوكونيوجينيزيس. تعالوا بقى نشوف ايه الريجوليشن اوف جلوكونيوجينيزيس. ولكن قبل ما نخش على الريجوليشن تعالوا نقول 3 ملحوظات نعقب على الكلام اللي احنا قلناه. اول ملحوظة يا شباب، الاسيتايل كو ايه. الاسيتايل كو ايه ده يا شباب بنقوله عليه بوزيتيف افكتور. وضح لي كلامك لو سمحت، يعني ايه بوزيتيف افكتور؟ يعني الاسيتايل كو ايه بيعمل ستيميوليشن لعملية الجلوكونيوجينيزيس.
ولكن هو ذات نفسه ما بيدينيش جلوكوز، هو بيعمل ستيميوليشن للجلوكونيوجينيسيس ولكن هو ذات نفسه ما يصنعش الجلوكوز. اسيتايل كو ايه كان نوت بروديوس جلوكوز. ليه؟ عشان يا شباب لو انتوا فاكرين ان احنا كنا قلنا ان البيروفيت لو مفيش اكسجين كان بيتحول للاكتيك اسيد، لكن لو في اكسجين كان بيخش الميتوكوندريا ويتحول لاسيتايل كو ايه في وجود البيروفيت دي هيدروجينيز انزيم. التفاعل ده يا شباب irreversible، عشان كده الاسيتايل كو ايه ما ينفعش يرد ويديني البيروفيت، وبالتالي ما ينفعش يرد ويكون لي جلوكوز. تمام؟ يبقى الاسيتايل كو ايه كان نوت بروديوس جلوكوز بسبب الريفرسبل رياكشن اوف بيروفيت دي هيدروجينيز انزيم. تاني ملحوظه يا شباب ان الايفن تشين فاتي اسيد كان نوت بروديوس جلوكوز عشان هي بروديوس اونلي اسيتايل كو ايه، بات اود تشين فاتي اسيد كان بروديوس جلوكوز. ايه الخزعبلات دي بقى؟ ايفن تشين فاتي اسيد يا شباب يعني فاتي اسيد فيها عدد زوجي من الكربونات، ما بتدينيش جلوكوز عشان هي بس بتصنع اسيتايل كو ايه، والاسيتايل كو ايه لسه متفقين ان هو ما بيدينيش جلوكوز. ولكن الاود تشين فاتي اسيد بتصنع جلوكوز. الاود تشين فاتي اسيد دي يا شباب يعني فاتي اسيد فيه عدد فردي من الكربونات. تالت ملحوظه معانا وهي الجلوكونيوجينيسيس يا شباب اكسبنسيف، يعني بتحتاج مني 6 اي تي بي، ولكن هي نسيسري، هي ضروريه عشان الجلوكوز اللي بيتصنع ده يا شباب ده الاونلي سورس، ده المصدر الوحيد اللي بيعتمد عليه البرين والار بي سيز. تعالوا بقى يا شباب نتكلم على الريجوليشن اوف جلوكونيوجينيسيس. الريجوليشن اوف جلوكونيوجينيسيس على العكس تماما من الريجوليشن اوف جلايكوليسيس. فانت ريح نفسك وثبت الريجوليشن اوف جلايكوليسيس وقول العكس في الجلوكونيوجينيسيس. احنا قلنا في الجلايكوليسيس ان في قواعد بنمشي عليها الريجوليشن بتاع اي باثواي. اول قاعده كانت مين هم الكي انزيمز بتوع الباثواي ده. الكي انزيم بتوع الجلوكونيوجينيسيس: 1 بيروفيت كاربوكسيليز، 2 فوسفوينول بيروفيت كاربوكسي كاينيز، 3 فركتوز 1 و6 بيس فوسفاتيز، 4 جلوكوز 6 فوسفاتيز. دولت الكي انزيمز بتوع الجلوكونيوجينيسيس. تاني قاعده: اي ريجوليشن في الدنيا بنحط تحتها عنوانين: هرمونال ريجوليشن وسبستريت ريجوليشن، ساعات يقولوا عليها الوستيريك ريجوليشن. هرمونال ريجوليشن يعني هرمونز بتتحكم في الباثواي. سبستريت ريجوليشن المواد المتفاعله هي اللي بتتحكم في الباثواي. تالت قاعده: لو انت بتكلمني في الكربوهيدرات ميتابوليزم فالهرمونز اللي عندي يا تكون انسولين يا تكون جلوكاجون. طيب الانسولين ده يا شباب بيعمل ايه؟ بيقلل مستوى الجلوكوز. فتخيل الانسولين بيقلل مستوى الجلوكوز، فبالتالي هيعمل انهبيشن في تصنيع الجلوكوز. الجلوكاجون والكورتيزول بيرفعوا مستوى الجلوكوز، فبالتالي هيعملوا ستيميوليشن في الجلوكونيوجينيسيس، هيعملوا ستيميوليشن في تصنيع الجلوكوز. بعد كده السبستريت ريجوليشن. طيب بص معايا كده، تخيل لو انت عندك هاي بلاد جلوكوز ليفل، لو انت عندك كميه كبيره من الجلوكوز، هل انت محتاج ان انت تصنع جلوكوز؟ لا، يبقى تعمل انهيبيشن في الجلوكونيوجينيسيس. طب لو انت عندك لو بلاد جلوكوز فهتعمل ستيميوليشن في الجلوكونيوجينيسيس. الاي تي بي اثرها ايه على الجلوكونيوجينيسيس؟ مش الجلوكونيوجينيسيس دي كانت محتاجه 6 اي تي بي عشان تشتغل؟ فبالتالي لو في اي تي بي ده هيحفز الجلوكونيوجينيسيس يعني يعمل ستيميوليشن، والعكس لو مفيش طاقه يعني لو انرجي فده يعمل انهبيشن في الجلوكونيوجينيسيس. انت قلت لي الوستيريك ريجوليشن يعني ايه؟ الوستيريك ريجوليشن لو ده ايه ماده اسمها ايه اشتغل عليها انزيم معين فحولها لماده بي، انا بقول ان لو الماده بي دي في منها كتير هترد على الانزيم ده وتقول له كفايه ما تجيبش تاني، يعني تعمل فيه انهبيشن.
ولو المادة A دي تركيزها كبير هترد على الانزيم ده وتقول له هات كمان، فتعمل فيه ستيميوليشن. والعكس صحيح، ده بالظبط الالوستيريك ريجوليشن. طيب البيروفيت يا شباب كان ممكن يديني لاكتيت، وكان ممكن يديني الانين بالترانس امينيشن، كان ممكن يديني اوكزالو اسيتيت، وكان ممكن يديني اسيتايل كو ايه. دولت كلهم قبل الجلوكوز ولا لا؟ قبل الجلوكوز. فبالتالي دولت هيعملوا ايه؟ ستيميوليشن هنا، يعني يعملوا ستيميوليشن في الجلوكونيوجينيزيس. وافتكر ان انا قلت لك من شويه ان الاسيتايل كو ايه ده بنقول عليه بوزيتيف افكتور، يعني هو بيعمل ستيميوليشن في الجلوكونيوجينيزيس بس ما بيصنعش جلوكوز، بس ما بيدينيش جلوكوز. بعد كده يا شباب عندنا ماده ريزله اسمها فركتوز 2 و6 بس فوسفيت. دي اعرف ان هي بتعمل انهيبيشن في الجلوكونيوجينيزيس، والستريت بتعمل ستيميوليشن في الجلوكونيوجينيزيس. دي ببساطه يا شباب الريجوليشن اوف جلوكونيوجينيزيس. زي ما قلت لك هي عكس الجلايكوليسيس، فانت ثبت الجلايكوليسيس وقول العكس في الجلوكونيوجينيزيس. اخر حاجه بقى في المحاضره يا شباب وهي الامبورتانس اوف جلوكونيوجينيزيس. هو انت ليه جسمك بيعذب نفسه ويصنع جلوكوز من مصادر غير الكربوهيدرات؟ والله لو انت في مثلا حاله ستارفيشن، لو انت في حاله مجاعه فانت جسمك مش لاقي جلوكوز، او لو انت صايم فاستنج او بتلعب تمرين بقالك فتره فجسمك استنفذ كل الجلوكوز اللي فيه، فبالتالي جسمك هيبدا يصنع جلوكوز من نون كربوهيدرات بريكيرسور. فاول اهميه للجلوكونيوجينيزيس يا شباب ان هو بيحافظ على البلاد جلوكوز، يعني بيعمل مينتنانس للبلاد جلوكوز ليفل during الستارفيشن فاستنج والبرولونجد اكسرسايز. طيب تاني وظيفه ايه؟ احنا عارفين ان الجلايكوليسيس يا شباب بينتج عنها لاكتيك اسيد، واللاكتيك اسيد ده كان بيعمل فتيك في العضله، بيعمل اجهاد. فبالتالي من اهميه الجلوكونيوجينيزيس ان هي بتخلصني من اللاكتيك اسيد ده عن طريق ان هي بتحوله لجلوكوز. ثالث حاجه اللايبوليسيس يا شباب، تكسير الدهون اللايبوليسيس بينتج عنه الجليسرول، فالجلوكونيوجينيزيس بتخلصني من الجليسرول ده عن طريق ان هي بتحوله لجلوكوز، يبقى بتعمل ريموفال اوف جليسرول بروديوسد باي لايبوليسيس. بكده احنا انتهينا من محاضرة النهارده، يا رب تكونوا استفدتوا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.